يقول ابو جمعة البطوشي: وحق الميمين والحاء والدال ما ابدلك لو هالقلب بدل، دلوني عليك وضيعني باللي دال، ولا وين ما طرت مرجوعك الي، لي وكيف لي وكيف وليت وحبذا لعل ولما ولن، اولها جر وجرجرتني بحبك ولا مرة علي تحن. يا ابو جمعة قلبي فتح لك سفارة للعشق، وعلى خطى دبلوماسيتك أون مثل هتلر وموسوليني، نازي وماشي بنظامك، ولكن لا وين ما رحت تبقى على القلب والروح متمكن. ثانيها الاستفهام: ليش شبيك اشجاك بحروفك علي تشوف؟ هذه جزاك من يرغب بشوفتك، حتى لشوفتك ناخذ اذن. يقول يا ابو جمعة البطوشي: حتى لشوفتك ناخذ اذن، مرات قلبي يشتكي منك واحيانا العين، ولك فهمني الي ولا المن، ولا كان احبك وابقى احبك مهما بعد بينا الزمن. ماخذنا الخجل من حكي الناس، مو تدري حكيهم يطحن بقلبي طحن، ولا كان اكذب من يقول اقدر انسى حبيبي ويعيش بوهن، بس انا حبيبي اقدر انساك بكلمتين وانت سمعا، ولك انساك وقت اموت. يقول يا ابو جمعة البطوشي: ولك انساك وقت اموت حتى ارتاح لحظتها بحبك اكثر، وذاك الحين لا عشق ولا غرام وساكت اللحن وكفايه بكى. انا المشتاق لك وانت صايره كادم بحبك تناساني ما اظن، رحت ضحيه ظروفك وناديك تعال اشيلك بعيوني واضمك بالجفن، ولك لان ما بقى عندي قلب يتحملك، مو قلبي طاح بيدينك وانسجن، ومو خلص صبري وانا انتظر، ولك مو خلص صبري وانا انتظر، ومقضيها بحسره وصفن، ولك اه منك. يقول يا ابو جمعة البطوشي: ولك اه منك يا حبيبي، ليش كل هذه القساوة؟ ولك عيشتني بهموم وحزن، ولك عيشتني بهموم وحزن.